ما شفتش اللعيبة ديالك، كنت كندوي على واحد اللعيبة في ال festival. كلشي بخير؟ كلشي لاباس، الله يحفظك. شنو؟ كنهضر مع وحده هنايا لتحت. ça va، انت لاباس؟ كلشي بخير، باقي تما؟ لا، جيت لندن. سوبر، هاي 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 ال UK عاوتاني. ندوز فيها. بصحة بصحة خويا، انت اللي عايش شوية د ميريكان، شوية د ال UK. مرحبا بك، لا بغيتي تعيش السي انس والله. لا لا، الحمد لله، انا يخلي لي غير بلادي، ما مشيت حتى شي بلاصه. والله لا. شنو نوريك passeport ديالي؟ لا، وكنتو سرنا وسرتو، دابا السفر راه بغى المصاريف، فين هما؟ اه voilà، لا c'est vrai، لا c'est vrai الصراحه. درتي فيلم. شوف. دابا تجمع شوية د الفلوس. ماشي تجمع شوية الفلوس، غير هادوك الفلوس واخا غادي تمشي ما يزيدوك ما ينقصوك. اللهم ريح، دير شي لعيبة حتى من بعد، واش فهمتي؟ هذا هو ال plan. واحد اهتمامات. حيت راه اخي يلاه كنت في طنجه، والله الا يلاه كنت في طنجه، كون بغيت نمشي كون مشيت وديت معايا ال passeport وداكشي، ولكن قلت ما اش نمشي، غادي معاك القرطاس. شوف، الا ما كانش في جيبك الفلوس بلا ما تمشي لا لاوروبا لا الامريكان لا الوام. صاحبي تيقول لي مرحبا بك وداكشي، اش غادي ندير؟ نشطح اللومبادا؟ ومن بعد الا ما ديتيش معاك واحد 5000 ولا 10000 ولا 20000، شحال ما ديتي غادي تحتاج، شحال ما ديتي معاك غادي تحتاج. كتاك دابا ممكن. Blue Lady، فين tout bien؟ غبرتي علينا. انا راه كنمشي كلشي المصاريف. شحال هاد المرة مشيتي للميريكان؟ شحال مشيتي؟ لا، شحال مشيتي د الوقت؟ 40 يوم. شحال ديتي معاك؟ 0 اورو، واش انت حمق؟ انا ما تنخلصش انا. اذا انت كدير شي حاجة من غير كيفاش 0 اورو؟ كيعرضوني شي star انا صاحبي. اي. حمق، انا ما تنخلصش. شوف، كنت مشيت للميريكان، باقي عاقل، واش 2009 ولا 2010، ودرت واحد المسلسل ما عقلش سميتو، يمكن صوت النساء، سميتو صوت النساء. العيالات بزاف، وجيت انا المدير ديالهم، عطا 20000 دولار، 20 مليون، تخيل. مشيت فرقعتها في 20 يوم وجيت في حالي. هبيل. عرفتي شنو؟ ماشي هبيل، تنكري طوموبيل وتنشد الطياره، تنوصل بلاصة اخرى عاوتاني نخلي ديك الطوموبيل كري وحده اخرى، ومشاو في التخربيق. لا لا، ما نقدرش انا نسافر الا ما كانوش فلوس ما خيار. ومساريح مليون. ماشي نفس، شوف. صعب. ولكن راه ماشي نفس ال plan. انا راه عندي الفلوس في الكارت، راه بدي الكارت، ولكن ما كيخليونيش لحقاش انا star، ما كيخليونيش. فهمت. انا دابا في الانجليز ما مخلص تا ريال، غنمشي غدا لروما ما غنخلص تا ريال، نهار الحد غنمشي للمغرب. الصحة والراحة، وشوف اللهم بارك وزيد في ذلك. والله اخي الا كنفرح لك، انا ما عنديش مشكل. راه هذوك والله تنقول للدراري les amis، تنقول لكم فرحوا للناس باش ربي يرزقكم. فرحوا اللي عنده شي حاجه، فرحوا ليه، الله يزيدو القدام، الله يكبر به، الله هذا الله هذا، ما كتضحك. انت شوف، الا بغيتي نقيدك معايا في ال contrat، كلشي شاملة المصاريف، مرحبا. اخويا ما تقيدني ما نقيدك، ما عنديش وما خصنيش. والله انس. انا خصني نعرف هاد الفلوس منين جايين، واي خديجه. اصدقائي في اثنين نربحوه. لا لا لا، ما يمكنش. شوف، انا دابا الا سنيت معاك contrat راه نشري contrat مع le diable يعني. زعما انت un ange، انت راك فايت. لا، ماشي un ange، contrat ديالاش؟ خصني نعرف هاد ال contrat شنو تيقول. والو، contrat ديال انك تدور وتسارى معايا، صافي. كيميتا my love، I love you، مرتي العزيزه، ان شاء الله غدا. هذا شفتو كوكا طاحت عليا كوكا، شفتوها؟ لا تقولوا. مسحب شويه، مسحب شويه، لا تطير الراس، غير بشويه. حاشاك حاشاك اخي. اعضاء تناسليه، راه ربي اللي خلقهم فينا. عقرني الله، شتي كيحك ليه راسك، هو دار مخده كاع. شوف. نعم، tu m'entends؟ على عين موليتي. حيت واحد السيد تيعيط ليا وتيعاود في التليفون، تيمشي الصوت. ولا مشى علينا. انك live وكيعيطوا لك، هادو هما المخ. شكرا خديجه، شكرا. والله ما كنتيش تصيفطي لان والله حتى راك عزيزه. الله يحفظك، الله يحفظك. زيد كمل لينا على هاد اللعيبة هادي. صافي، غير تسارى وتدور وتفوج، ما كاين ما نطلبوا منك حتى شي حاجه. ستوريات وداكشي لا؟ والو، ما عمرك شتري درت story شي حد، والو. شوف خويا مهدي، نقول لك واحد القضيه، فاش تيكون un contrat راه تيكونوا les droits و les obligations. شنو؟ انت قلتي لي اخويا المهدي، واش انا مهدي؟ شنو؟ انا سميتي يونس، قلتي لي اخويا مهدي. يونس، يونس، اسمح لي يونس، والله الا تلفت بالله، اسمح لي اخويا يونس. يونس، ها هي راه مكتوبه. اش دار لينا les amis؟ اش دار لينا؟ اسمح لي، راه غير تلفت اخويا يونس. قلت لك تكون les droits و les obligations. لا droit لا obligation، هذه contrat بيض. الحكم الاول، تحيد ديك المخدة ما حملتهاش. هادشي فيه الاحكام، غنحيدها لك بلا احكام انا. لا، حيدها حيدها، والله الا راه كنصطادوا في هذاك الزغب كيدير. لا، راه خصني تنقاد هادشي اصاحبي، راه طيحت عليا كوكا. بشوية عاد. فهمتي؟ بدل داك السروال. لا لا، ما نبدلو السروال اصاحبي، ما واش ولينا نبدل السروال دابا؟ الحكم راك عطيتيه، وحنا ما لاعبينش حكم. واش لاعبين حكم؟ حكم. les amis، هذا راه لاعب حكم، واش غتخليو حكمين يحكمني؟ وما نخلي لي. والله تنخلط عليك تما ال UK بالله. دابا غير زرب شويه، راه تلقاني غدا في روما معنا، غدا غادي. ويلي، هادشي الطاليان. غدا غادي لغوم. مزيان مزيان. مرحبا بك فوق فيما والله بغيتي. خيلا، شوف، بالصحة والراحة، وقول لديك الصديق ديالك Blue Lady، تنشوفك les amis، قول له واخا عليك، قول له انس، قول له ما غاديش ما يحيدك من التيك توك. علاش؟ حيت ديما كي refuser، تنبغي نطلع ما تي refuser. كيهضر معاه هو دابا خدام داكشي د سيفورا. ويلي، كيهضر فاش خدام؟ فاش؟ خدام هو في داكشي د سيفورا، في المايكياج، كيبقى يشرح للعيالات كيفاش تعكروا. تنشوفكم les amis عثمان. اصدقائي في ثلاثه. والله الا ça fait plaisir. الفيلم بدا ولا بدا كيدور في القاعات السينمائية ولا مازال؟ راه باقي في القاعات. آه، باقي في القاعه. من l'avant-première لدابا هو في القاعات، الحمد لله. دابا وصلنا يمكن 6 semaines de succès je pense. لا، تبارك الله، زعما الناس اللي تيشوفوه صراحة تيجيو عندي ناس يقولوا لي عجبنا وهادي وهذا، دينا وليداتنا، ça fait plaisir. واخا انا الانطباع اللي شفت بانه فيلم انت باقي ما شفتيش اصاحبي. انطباع الناس اللي شافوه، انا ما شفتوش، الناس اللي لا. شافوه. لا، ولكن ما شفتيش وحكمتي عليه. كنعرف السينما surtout غير من لا. غير من لا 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 لا، يونس يونس يونس، false false، راك غلط. لا، شوف، شوفه وحكم عليه، mais انت ما مفرجش فيه. غير من ال bande-annonce باين العربون. اه، ما كايناش هادي اصاحبي. ويلي، واش من نيتك؟ ما تحكمش على الكتاب من الغلاف ديالو، تفرج فيه، واش فهمتي؟ وديك الساعة الا سال الفيلم وقلتي لي حامض ما نحقك، ويقول لي ديك الساعة واش oh Blue Lady ماري. ثلاثة في ثلاثة، ما نخسرش. شكون شكون شكون؟ شوف، ديك الساعة الا قلتي لي حامض ما نحقك، واش فهمتي؟ mais الا درتي هذا ال plan ديال تقول لي حامض انت ما مفرجش فيه، راه غدير بحال عبد الاله بن كيران. عبد الاله بن كيران فاش خرج كازانيغرا، جا عنده واحد ال journaliste قال له هذاك كازانيغرا فيلم ساقط. اسمعني، اسمع هادي، اسمع هادي. قال له فيلم ساقط وفيه تخسر الهضرة وخايب. هو يقول له هذاك المذيع، قال له تفرجتي فيه؟ قال له لا، ما يحتاجش تتفرج فيه. قال له ما يستحقش نتفرج. هو تفرج فيه. كيفاش انت حكمتي عليه؟ كازانيغرا ديك الوقت، كون كازانيغرا دار دابا ما غيلقاش هذاك. Donc هادشي بالاوقات. Bien sûr اصاحبي، ديك الساعات كان مازال غيعود. واخا عليك تامر، قول لي الو، قول لي الو. شحال من مرة تنصيفط لك ما تتجاوبنيش، تدير لي refusé، ماشي indisponible، refusé. حرام عليك، حرام عليك اخي تامر، ماشي تنضحك معاك، تنضحك معاك. غيكون خدام ولا عنده شي لعيبة مع سيفورا. ما عرفتش علاش، ولكن ما عرفتش واش المشكل فيكم ولا في النصوص ولا في، ما فهمتش، ولكن كاين. شوف هو ما عرفتش. لا واخا، شوف، والله حتى يكون كنتي مفرج فيه وقلتي هاد الهضرة نقول لك OK. شحال من سنة سينما عندنا دابا؟ شحال من عام وحنا تندير ريما الحب؟ عندي لك واحد السؤال يون، الا خديتي تجاوب عليه، الله يحفظك سليم، شكرا. علاش في المغرب السينما ما بقاش خدام؟ افلام الناس ما كتفرجش، ما كتمشيش السينما تفرج في الافلام. بيني وبين افلام يستحقوا انك تخسر عليهم الفلوس باش تمشي تتفرج فيهم، كتلقى نفس يا نهاية حامضه، يا تكرار شي قصه، يا مقتبس من شي حاجه. ما كاينش جديد، ما كاينش جديد. غيمشيو يضيعوا الفلوس، يكذبوا عليك. خويا هاد les appels، اخويا هاد les appels، الناس عارفين عندي تليفون واحد وتيبقاو يعيطوا، ما عندي ما ندير. تبقى دير mode avion باش ما يبقاوش يصونيو عليك وتخدم بالواي فاي ديالك. اه لا، ما خفتو ما يشدش مزيان. ما ويلو على ما يشدش مزيان، ما عنده حتى علاقه. ليك. Mode avion باش ما يبقاوش يصدعوك. لا لا لا، ما نهبطش. علاش غنهبط؟ زعما نهرب؟ لا لا لا، ما كاينش هادشي، ما كاينش هادشي. يونس الاحكام ديالو زوينه، اولا مربي، ثانيا ثالثا ما عنديش احس المشكل، والله ما عندي حس المشكل. شاد التبرهيش الدراري، هبط ما هبط، ما كاين لا هبط لا والو، حنا كاينين. سولتيني علاش الناس ما بقاوش كيدخلوا، لحقاش ما كاينش واحد الابداع، ما كاين والو، فهمتيني؟ نفس القصص تتكرر، يا اقتباس يا نفس النهاية مخربقه، ممثلين معتمدين على الراكورات وعلى الماكياج اكثر من الشخصيه. ما كاينش، ما نكذبوش على بعضياتنا، ما كاينش شي فيلم كيبرد القلب. Je pense que لا، عندنا واحد المشكل واحد اخر ماشي هو هذا. Je pense que المشكل اللي عندنا، وغتقول لي انت واش vrai ولا لا، الا كنتي تفرجتي في الافلام المغربية بزاف، كنكونوا كنتفرجوا في الفيلم، والله اعلم، دابا كنتفرج، كنهضر كمتفرج، ما كنهضرش كتقني ديال الفن ولا كممثل. كتكون كتفرج، l'histoire زوينه، داكشي غادي زوين، حتى شوية كطلع الكتابه، يعني ما كاينش واحد Suspense ما كاينش والو، ما كاين داكشي. لا، ماشي suspense، يعني la fin ما مدروساش مزيان. La fin ديال الفيلم ديما ما كيبقى داك الفيلم هو النيت، غادي حنا في نفس، فهمتيني؟ Je pense هذه من جهه. Donc مشكل الكتابه، انا نعطيك علاش مشكل الكتابه، mais d'abord اللي بغيت نقول لك على السينما، علاش الناس ما كيمشيوش يتفرجوا في الافلام، ما بقاوش كيمشيو يتفرجوا في الافلام، حيت الحياة عندنا déjà فيلم. كتفيق الصباح، هذا شفروا ليه صندالته، الاخر مشى لكذا. قوة الافلام. ماذا بينا ما كرهناش. لا، افلام كاينين déjà، وزيد عليها التليفون، اليوتيوب، تيك توك. مصر ما فيهاش الافلام، ما فيهاش كلشي، وعلاش باقي الناس كتمشي للسينما؟ لحقاش كاينين فن، عندهم فن، يكذبوا على بعضياتهم، كاين سيناريست تلقاه مقود. دابا السيناريست اللي تندوي عليها اخويا يونس، c'est que ما يمكنش، راه قلتها في واحد ال live مع واحد خيتي، ما عرفتش شافوها الناس ولا لا، mais مثلا الا بغيتي واحد الشجرة راه غتجيب واحد البذرة وغتبلونطيها وغتسنى واحد عامين 3 سنين باش تطلع ديك الشجيره باش تعطيك ال fruit. بغيتي واحد ال bébé خاصك تحمل واحد الانسانه، معاشرة عندك مع واحد 3 شهور ولا 6 شهور، من موراها هي غتبقى حامله 9 شهور، donc عندك عام ونص باش غتجيب هاد ال bébé. donc بنفس الشيء الشكل، واحد السيناريو ما يمكنش غير تجي وتقول لهم يلاه كتبوا دغيا هكذا، راه جاي دابا، راه رمضان جاي في الطريق، خصنا نكتبوا. لا، ما يمكنش، خاصك وقت، tu as besoin de temps. شي اليوم عاود ما نقول انا خويا يونس، اليوم كنت كنهضر مع واحد ال vidéaste في هذا الشيء، قلت له voilà راه خاصنا شي واحد اللي غيدير لنا des 15 secondes لعيبات هذا. منين قلت له اثنين، قال لي ما يمكنش. قلت له كيفاش؟ قال لي راه شوف، اي اختراع، اي حاجة اختي راه كتبغي الوقت. والمشكل ديالنا نفتقر الى الموهبه، خصكم تامنوا بهذه القضية هذه، ما كاينش مواهب. كان واحد ال festival في سان فرانسيسكو في ميريكان سميتو Mill Valley Film Festival، ما فيه لا prix لا والو، ما يمكن تربح لا 20 مليون لا 30 مليون. قالوا لي واش تمشي؟ قلت لهم نمشي، قلت لهم نمشي. ما ربحتش الفلوس ولكن ربحت شي لعيبات تعلمتهم في ذاك Mill Valley Film. اولا ان ما كاينش الفرق ما بين ممثل وما بين المخرج وما بين هذاك اللي كيجفف، هذوك كاملين filmmakers، they are filmmakers، ما عندهمش categories. هنا الحقره، شكون دار الفيلم؟ نور الدين المخرج فلاني. لا، راه دارتو داك ال crew كاملة هي اللي دارتو. donc هذه الاولى اللي تعلمت. الثانية تعلمت ان واحد خيتي كبيرة ف l'âge وكانت هي اللي ربحت meilleur best script، احسن سيناريو، حيت Mill Valley راه c'est pas n'importe quoi. Mill Valley راه c'est le بحال قلتي هو ال festival ديال روبرت ريدفورد، الا كتعرف ممثل روبرت ريدفورد، festival ديالو. donc انا عرضوا عليا راه غنمشي ليه غنبريزونتي بيغازوس ديك الساعه، بيغاز ديال محمد مفتكر. واخا هكاك هما ما قبلوش حيت فيه l'inceste، والميريكان l'inceste ما كيقبلوش، واحد كيتعدى على بنته الله يستر، هذا ما خدامش في الميريكان، ما عليناش. donc داروه غير في الطيايار وداك الشيء. الثانية اللي فهمت ان هذيك السيدة اللي ربحات، جلست معاها وسولتها، قلت لها واش انت ربحتي زعما best script؟ بغيت نسولك كيفاش كتكتبي les scripts ديالك باش au moins نتعلم شي حاجة من داك السفر. قالت لي اودي تنكون جالسه، كتجيني شي فكره، الا جاتني شي فكرة كنشد post-it، عرفتي post-it هذوك اللي كيلصقوا، قال لي وكنكتبها وكنلصقها في بيتي. الرؤوس الاقلام. voilà، قال لي كنلصقها في بيتي، او هذا غادي مقدي مسخر لمو شويه، عيطوا في التليفون، طاطا كنلصقها. عاوتاني كتجيني شي نوطه، شي لعيبه، شي حاجة قالوها لي في الزنقة ما عمرني سمعتها، قالت لي كنوطي عاوتاني في post-it وكنلصقها في البيت. قالت لي كيدوز واحد 3 شهور ولا 6 شهور كنلقى بيتي عامر بهذوك les post-it. تقول لي هذوك les post-it من بعد كنجبدهم، هذه راه اللي ربحات donc يعرف اش كتقول. قالت لك وكنبقى نشوف هذوك هما الفيلم ديالي، خاصني نلقى يعني le point commun بيناتهم ونلصقهم بيناتهم. ديما والعرض والخاتم. شتي على خدمة كي دايره. وراه هذه هي الخدمه، راه كلشي كيخدم هكا، راه غير ديالنا حنايا ديالنا اصلا. ماشي ديالنا، الزربه الزربه، malheureusement الزربه ما عمر كانت حتى شي. كتبوا ستة الناس، كل هاي كتبوا بوحدو، كل واحد جملة. كتلقى ممثل كيدخل في السيناريو كيعدل منه، كتلقى المنتج كيدخل في السيناريو، يعني هنايا كيتفصلوا، كل واحد فيهم كيتفصل على عمل الاخر. كتلقى الممثل غير لحقاش قديم في ال domaine كيدخل يدير دور المخرج مع انه مازال، والعكس صحيح، فهمتيني؟ كاين ما كايناش ثقافة التمثيل عندنا حنا، الغناء اما التمثيل مازال خصنا طفره. والكره والكره. الكره والغناء التمثيل مازال خصنا التمثيل ما non. لا لا، هذه ما نخليكش تقول. نقول رايي. انا غنقول لك لا لا، دابا انت غير ما غالطه اخويا يونس، ما عارفش شنو باغي تقول، انت راه عندك الحق ولكن la manière باش قلتيها غلطتي. ماشي التمثيل، حنا كنهضروا على السيناريو. اما لا لا، بالنسبة للممثلين لا، عندنا ممثلين كبار اخي، لا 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 لا. اعطيني اسماء. شوف. اعطيني ما اسماء. نسمح ليكش انك في بلاد الغربة تهبط ب les compatriotes ديالك بهذا الشكل هذا. السيناريست. انت مغربي، واخا تدخل في piscine او تبلونجي في piscine ديال الصباغه غتبقى مغربي. والممثلين واعرين، عندنا ممثلين زوينين اصاحبي. كدافع السيناريست خايبين، انتم اللي زوينين، لحقاش انت ممثل، كون كنتي سيناريست كنت ماشي انا، وما انا لساني، انا ممثل عيان، انا ما كندويش على راسي، mais محمد مجد. مشى. خويي. مشى. مشى؟ فين مشى؟ راه باقي عايش، اش كتخربق اصاحبي؟ ها انت مثلا محمد خويي محصور. سعديه لديب، نزهر كراكي، هادو كاملين اهرام. واش من اهرام لا الكيزه، واش من نيتك؟ كيفاش؟ واش من قاري نيتك؟ عارفين اش كيديروا اصاحبي. كتعرف انت côté jardin côté cour؟ كلهم محصورين في لا، واش كتعرف شنو هو côté jardin côté cour؟ لا، قول لي انت. واش كتعرف la profondeur de champ؟ لا، واش كتعرف les yeux dans les yeux؟ كتعرف بلاتي بلاتي، انا نقول لك ال chant contre-chant. هادو ابجديات، هادو ابجديات التمثيل. وعيقتي اخويا يونس، والله لا عيقتي. لا، هاد الناس هادو قاريين. كاينه مدرسه عندنا في بلادنا. لا، حيت وقع لي هاد ال plan مع واحد خيتي في دبي، عرفتي، مريحين في دبي، واحد السيدة ما نقولش شكون، وبدات كتهضر على بلادها في ال négatif: حنا ما عندناش السينما، حنا ما عندناش، ولا نوضها. لا، اسمح لي، واحد المصري وواحد السعودي كيضحكوا عليا على بلادي. قول الحق. قلت لها non، قلت لها ما عمرك تقول تهضري بحالك على بلادك. علاش؟ والله لا كنهضر معاك. الحق ما فيه لا بلاد لا والو. لا، كنت كنقول الحق، ماشي سؤال. ماشي حق صاحبي. وقول لي هاد الممثلين العيانين، انا الصراحة تيجيوني الممثلين المغاربة من احسن الممثلين في العالم. واش من نيتك؟ واعطيهم les bons scénarios، واعطيهم les bonnes réalisations، les bons هذا. والاداء فينا هو؟ كيفاش؟ واش من نيتك؟ اداء بارد اصاحبي. كلهم اداء كيدخلوا مع، شوف شنو هو التمثيل. التمثيل هو انك تبان انت ما كتمثلش. وهما كيبانوا كيمثلوا كلهم. لا، اسمح لي، لا، هذوك الذبابات لا، mais هادو اللي تنهضر لك عليهم اخاي تيتقنوا الادوار، والله الا تيتقنوا الادوار بالله. ادوار. والله الا تيتقنوا الادوار بالله. ربيع القاطي فين خليتي، داداس فين خليتي، حسن، هما كاملين كيكتبوا لك هنايا صاحبي، محمد خويي. واش كتحس كتجيب ممثل بحال، عرفتي شنو، مع احترامي للجميع، بحال كلهم واعرين. غير اسمعني شي شويه، اسمعني. سلوى زرهان كاين الصغار وكاين الكبار جوج. سير سير، اسمح لي. تجيب شي دري صغير كتوريه الطريق ديال المدرسه، سيمانه كيولي كيمشي لها، كتعطيه دور كيبقى يعاود فيه. داداس كيدير نفس الادوار ديما، خويا كيدير نفس الادوار، بوطازوت كدير نفس، كلهم كيعاودوا بحال التكرار، والتكرار يفيد. راه بحال واحد مدوبل في التحضيري راه غيجي التحضيري ساهل. كلهم كيديروا نفس الدور، كلهم محصورين في دور واحد، كلهم عرفناه قبل ما يبدا الفيلم، عرفناه اش غيمثل، كنعرفوا هذا اش غيدير، عرفنا هذا اب، عرفنا هذه ام، عرفنا هذه، باين داك الشيء. كترون عليا كلهم نفس، كتحصروا راسكم في جميع الادوار، صافي جنتل. بالعكس. جنتلمان. والله لا لا، بالعكس، الا انت راك غلط اخويا يونس. انا كنقول رايي كمتفرج. وصافي، المهم انا ماشي الراي ديالي، الراي ديالك ماشي هو الراي ديالي. رايي واش فهمتي؟ كمتفرج، انا كنتفرج. كنظن ان الممثلين ديالنا حنايا بينوا على البراعه ديالهم انهم كيلعبوا ادوار مختلفة وكيلعبوهم بجديه. بالنسبة لي انا كاينين بحال رفيق، راه ما عقلتش شنو كنيتو، هادو كاملين كيخدموا معايا في les films américains اصاحبي. كيجيبوكم باش يعملوا. والعبابسي خدم معايا في فيلم امريكان. ما كنشوفوش كاع فينا هما اللقطات. والمخرجين ستيفن سودربرغ ولا اللي كيجي للمغرب تيقول لك هذا الممثل واعر. علاش انت مغربي غتقول خايب؟ ولكن فاش شي اللقطات ديالكم كاع ما تيبانوا، ما تنشوفوكمش، لحقاش داكشي حضور باهت، ما كنشوفوكمش. لا، وشوف عرفتي شنو، شد ليا مثلا دريس الروخ، ياك، شدوا ليا وتفرج فيه في الفيلم ديال الفيلم امريكان سميتو هذاك، شوف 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 l'utilisation ديالو. الناس كتعطيهم غير دقيقه. وهو دقيقة كيبان دقيقة في بابيلون، الفيلم ديال بابل، قلت لك انا بابيلون، بابل. شوف تفرج في دريس الرخ في بابل وغتفهم اش تنقول لك. وراه الممثلين ديالنا خصهم la bonne équipe، la bonne réalisation، le bon scénario. دريس الرخ بالنسبة لي انا ما كيعرفش يمثل، حيدها لي فمي. وانت ما مفرجش فيها صح؟ ما مفرجش فيه ادواره المغربيه، كنشوفو كيفاش كي شنو من شوف يونس، تيبان لي بعض المرات انت ما كتحملش شي واحد وصافي. انا كما عندي معاهم حتى شي. انا صريح، انا بالنسبة لي احسن ممثلة مغربية بالنسبة لي انا كمتفرج سناء عكرود، حبس كرف. ايوا سناء عكرود مثلا. سناء عكرود قامه وقيمه وموهبه فده و grimaces، وكتلعب بوجهها وكتلعب وممثله وسيناريست ومخرجه. معجونه، معجونه. كنشوف قدامي كنبقى صراحه. كنبقى كنحل فمي غير في les grimaces ديال، كنبقى غير بلا ما تهضر كتقنعني، بلا ما تهضر غير ردود الافعال ديالها كتقنعني كممثله، كنبقى حال فيها فمي. ما نكذبش عليك، على كنت شفت شي حاجة واعرة انا غنكون ضد، ما غاديش نكذب، نقول لك كاين. بالنسبة للنساء سناء عكرود لا يعلى عليها، ما كاينش اللي غيجي بحالها، خطيره. وعندك هذاك اللي مات سميتو البسطاوي. بسطاوي تا هو، الله يرحمه. يعني تفرجت له في بزاف د الادوار، رائع. عندك الناجي. والله الا تا الاخرين تا هما زوينين بالله. انا كنقول لك الناجي رائع. امين ناجي. امين ناجي رائع. تبارك الله عليه. دوارو شفت له بزاف د الاعمال، خصوصا احسن فيلم عنده تنصحكم اصدقائي تفرجوا فيه، سميتو المنسيين. فيلم مثلو على ظاهره المافيا ديال الدعاره في بلجيكا، كان هو حارق في بلجيكا، رائع. شفتو يمكن ديال حسن. 20 راسين. لا لا، حسن صح، بن جلون، حسن بن جلون. فيلم رائع سميتو حسن بن جلون، حسن بن جلون. واش جا فيه هو اللي شد دوك البنات ولا شنو؟ اه لا، جا هو يا حارق وصاحبته حتى هي حرقات au même temps، ولات كتخدم في دار دعاره وخصو ينقذها. جا معاه هذاك الممثل كيمثل في مداوله، حتى هو خطير. لا، شوف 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 شوف، بلجيكا هذاك الفيلم هو فيلم قديم، انا نسينا 2000، 2009 ولا 2008. احسن الاعمال المغربية عندي المنسيون، فيلم رائع. المنياري، هادو كاملين، والله الا كاملين، تبارك الله، دنيا بوطازون. تبعت له وردات، تبعت له وردات. لا دنيا. شوف، تفرجت في واحد الفيلم ديال دنيا. جيني نمطيه، صافي طلعت لي في راسي نفس. لا، تفرجت في واحد الفيلم ديال دنيا، دور صعيب صراحه. هو الفيلم، شوف، هو الفيلم كيضحك وداك الشيء، mais الدور اللي لعبات دنيا بوطازون شنو هو؟ برافو. شنو هو؟ لعبات راسها هي بحال قلتي، لا، برافو للمخرج والممثله، بحال قلتي زيزونه، ولعباتها بواحد la manière زيزونه. غادي المهم ما نحرقش الفيلم، mais la vérité مثلات مزيان، مثلات مزيان. ويلي على راوي، راوي محصورة في ادوارها، راك عارف الادوار اللي غتعطيها، ما كاينش داكشي، نفس ال caractère، نفس الانفعالات، كل مرة كتبقى ترعد هكا وكتفتف. ما كايناش هادي، ما كايناش هادي يا يونس. وانا رايي يا صاحبي، واش انت غتناقشني في رايي انا كيفاش كنشوف الامور؟ لا، كترعد ما كاين، ما عمرني شفتها كترعد انا. شكون هادي؟ ديك المشية ديالها وديك الطريقة ديالها، صافي حفظنا داك الشيء ديالها، حفظناه، صافي حفظناه. زعما بغيتي تقول كاينه واحد النمطية زعما. نمطية عندهم كاملين، غير كينجح لهم شي شخصية كيبقاو ديما كيديروا نفس الشيء. ولكن راه ما كاينش شي وحده كدير هكا صاحبي، ما كايناش. هي طريقه المشية ديالها كيفاش كتبقى تمشي كدير بحال هذيك، صافي ولات غادية وكتهزل. انا شفتها، واش غادي نكذب عليها؟ نار يا صاحبي، سميتها قتلتيني بالضحك اصاحبي. لا باس بها. صافي ديال هادي اه. لا، قالوا لي بالناصر، ما بهاش، ما نظلمهاش، ما بهاش. لا لا، تبارك الله عليها، واش الشيء ممثلة ومغنيه صاحبي. ما بهاش، ما وانا ما ظلمتهاش، ما بهاش. على ما كدوي؟ على من كدوي؟ على خاطر الظهر. شكون اللي كيدير هكا؟ شكون والله راويه، راويه. لا، شوف شوف، صراحة كي تي انا قلت لك التمثيل هو انك ما تمثلش. شوفي يا بني. وصراحة عندنا ممثلين تيبانوا لك ما تيمثلوش، يعني تيعيشوا الدور. هذا هو اهم حاجة اللي قلت انايا. le reste راه اللي بان لك، ما حيت عاوتاني كاين المخرج خصو يدير الخدمة ديالو، السيناريست خصو يدير. تخيل دابا تشد ممثل كيعرف يشخص ويدير راسو انه ما كيمثلش وكيعرف يكذب على الكاميرا وداك الشيء، ولكن l'histoire مبيضقه، واحد الساعة غيصدق هو mafiosi وحمار وغيت اللي مبدع من لا شيء كيصنع لك شيء. اللي ممثل اللي معجون بحال من الوجود كانوا افلام، سيناريوهات عادية. صح، لا، كاينه القضية هذه. كيولي لا، تيكونوا تعديلات، تيكونوا تعديلات. كيولي النص غني غير به هو، واخا يكون. شوف، ملي تيجينا حنا النص، تيجينا غنصوروا النص، ما كنحفظوش هكا كرير وكندخلوا نصوروه، لا، تيكونوا واحد التعديلات. بلاتي خويا، هذه لاش changer ليا هذه، بدل هذه، دير هذا هذا، وكنتفقوا عاد كان، واش فهمتي؟ وتبارك الله عليه امين ناجي من الناس اللي كانوا زعما حضرت معاهم في التعديلات هادو، تبارك الله عليه، زعما تبارك الله عليه، حتى هو تيكتب، تي هذا، تي modifier. امين ناجي كيجيب لك الله، هو كيمشي عند الكاميرا، ما كيتسناش الكاميرا تاع عنده، غادي مندفع، عنده واحد الاندفاع في التمثيل ديالو خطير. كيعجبني داك actif، actif، يعني ماشي شي واحد دابا سخون. تمثيلو حار، كيعجبني الحركة ديالو. شو كان كيدير قبل؟ كان كيدير المسرح، ما عرفتش والله ما عرفتش. بحال كيدير شي مسرح. انا je sais que ما كانش في خباري دار المسرح، هذه ما في خباري. بحال كيدير المسرح، لا شفتي كيفاش كيلعب وكيفاش، شوف غير في وجع غير في وجع التراب مثلا، ما كاينش شي scène في وجع التراب ما كتلقاهش كينقز. صلاح بن صالح ما يعرفوش هو صلاح بن صالح، محال يعرفوا كاع. ما عرفت. صلاح بن صالح مشينا انا وياه ل Cannes festival، احمد يرزيز. سعيد هادو. سعيد الناصري هو داداس، هو شخصية داداس ديال دابا. غير سعد الناصري قديما، ملي ماتت شخصية سعد الناصري جبنا داداس، نفس الشيء، نفس الشخصيه. داداس هو سعد الناصري قديما، ملي ما بقى سعد الناصري صافي، سالات وقته، سالات ساعته، جبناه عوضناه. الجندي، الجندي البرتقاله المرة الجندي. اه ما ب... اه هذاك زوين، نسيتو هذاك، زوين الجندي، برتقال المرة، معطف ابي، شفتو في جوج ولا ثلاثة الأعمال. رفيق بوبكر. لا. علاش؟ ما كيطربنيش. اه، زعما تيجيك faux. كيجيني over، كيجيني over، كيجيني كيزيد. علاش؟ هاك كيجيني over، ما هو ما ال style ديالو هكاك اصاحبي. كيقنعنيش، ما كيقنعنيش، كيجيني بزاف، فهمتيني؟ رشيد الوالي. آه، رشيد في البدايات ديالو. وشنو طرا؟ حتى هو طاح في النمطيه، ولا كيدير نفس الادوار، كلهم كيطيحوا في النمطيه، كيديروا دور كيعلم مع الجمهور، كيولي كيديروا بحالو، كلهم كيديروا نفس الدور. انا حسن الفد كمل، حسن الفد لو غير شي جوج اعمال غطي. فاش رجع من كندا بغى يدفن مو ولا ما عرفت فين كان في الخارج ورجع باش يدفن مو، فيلم رائع. ما عرفتش علاش حسن الفد ما كملش في مجال السينما ومجال محمد مجد الله. محمد مجد حتى هو، ولكن نفس الدور، نفس الشيء، ما كاينش جديد. انا نبغي نفكر شي دور على سعيد باي. les amis، فين هما الورد؟ ما كاين لا ورد لا والو. سعيد باي. جليله، جليله هو كتبوها لي. شكون جليله؟ كان ثماني. توريه كنشوف، شكرا. جليله. thank you اشراف، اشراف. ما كنهضرش كمتخصص ولا شي حاجه، كنهضر كمتفرج، بحال شي واحد كتقول له اعطيني رايك في عائلتك، حالك وكي داير عمك، لا يبقى يهضر بعفوية. اه، شفتي. ما كنهضرش من جانب professionnel حقيقة. عيسى الوداي. انا ماشي مخرج وانا ماشي وحده وحده. انا غير متفرج، كنعطي رايي كمتفرج انطلاقا من ال bagage اللي عندي انا، ماشي انطلاقا من triple les amis، triple. فهمتوني؟ ربيع القاطي. النمط نفسه هو، نفس الشخص هو اللي كيهضر بالفرنسي. هو عنده style ديال ال arabisant، تيهضر بالعربية وكذا. style صافي، نفس ال style. لا لا لا، ادوار مختلفه. كيجيني كيفخم اي حاجه، كيجيني، فهمتيني، ما عرفتش كيفاش نقول، في واحد الدور ديال انه على اساس انه ورث ولا ربح شي حاجه، الدور جاي فيه متشرد ولا جاي شي حاجه، هو جاي ما جايش مع ما ركبش عليه. سحر الصديقي. سحر فين شفتها؟ شنو شفت سحر؟ شنو شفت هذاك الفيلم في الطيابه مزيانه. لا، صرعات هذاك المسلسل ديالها. المهم هي تبارك الله عليها، mais راه يعني pas comme ça، هي راه هذاك دور، واش فهمتي؟ هذاك دور زعما ماشي. بها السحر، لا ça va، شنو اللي شفت لها؟ انا السميات اللي كتكتبوا في ال commentaire كنسولو. عاد انا راه كيكتبوا ليا. فهد، فهد بن شمسي. داك اللي كيدير كناوه. اه. ما شفت له حتى شي عمل في الحقيقه. انا تنحييه لانه artiste complet، يعني بالموسيقى بهذا. فهد. c'est pas facile. الموسيقى واعر. كمال كاظمي. واعر، حديد. حديد تاعنا. حديدان زوين. انس الباز. آه، انس الباز في كازانيغرا، من غير كازانيغرا. صافي، في كازانيكرا صافي، من موراها تطفى. سمعتيني في كازانيغرا. يعني كاع المسلسلات، الافلام اللي كندير بلا ما نبقى نديرهم، وين رأيك؟ دير دير، كل واحد كيحاول. انا متفرج، انا راه ماشي لجنة فان ولا انا في كازانيغرا حسستيني بانك انت هو بطل الفيلم. وبيرن اوت، ما تفرجيش في بيرن اوت. هو مغربي. دابا هادي انا غندوي لك على داك الشيء اللي قلتي قبيلة باش تفهموا، حيت في كازانيغرا جيت ولد الشعب وجيت انايا مغرم بواحد خيتي اللي هي عندها واحد الحانوت وداك الشيء وهادي، وخويا صاحبي باغي الوريقات وهذا وهذا. من موراها عيط لي نفس المخرج نور الدين الخماري وخدمت فيه في بيرن اوت. واش شفتيه؟ لا. حيت بيرن اوت، اعوذ بالله، نقول انا c'est le contraire ديال يعني le rôle ديال جاد، ال contraire ديال كريم. فيلم سينمائي. يعني هذا ملياردير عنده جاكوار، يلاه ورث شحال من مليار، واش فهمتي؟ يعني c'est le contraire ديال ولد الشعب. donc خاصك تفرج في بيرن اوت باش تشوف، حيت انا OK، انت مثلا درتي لي فيلم، نقولوا ممثله، حنا نهضروا على ممثلة مثلا، درتي استغفر الله، عاهره في واحد الفيلم، ياك؟ ومن موراها ديري لي طبيبه، ديري لي استاذه، ديري لي شي لعيبه، ما تعاوديش ديري لي نفس voilà، هادشي اللي كنقول. اللعيبه. نقول لهم انا ما تطيحوش في النمطية وما تبقاوش تكره. لا، انا معاك في هذا ال plan، mais راه ما تيطيحوش اصاحبي في هاد النمطيه. علاش انا عجبتني سناء عكرود؟ لحقاش خرجات من فقاع، خرجات من داك البالون اللي بقاتو فيها بوبكدي وبقات حاصره في الاوراق. شوف، سناء عكرود top، la vérité، تبارك الله عليها من هذا المنبر، لان خدمت معاها، واحد الانسانة اصلا هي اللي كانت كاتبه السيناريو اللي خدمنا فيه ديال الممعينيه. كتاب جوج اعمال من كتابتها هي. وعيطت لي انا spécialement، قالت لي انت هو الدور، يعني ما نلعبش مع شي حد اخر، وكانت vraiment واحد l'expérience زوينة معاها، تبارك الله عليها، والله ترافعت وعندها ما تقول. انها ما فهمتيني، ما بقاتش في ذاك النمطيه، شي واحد ينجح في شي دور كيبقى يدير ديما، هي واخا نجحات في عيشه الدنيا. يعني ما ديروليش ال gants الدراري، ما ديروليش ال gants. نجحات في رمانه وبركات. حيدوا لي الوينات. mais double ساله، double ساله. كنهضروا هذا. شنو؟ ما كتخليني تنهضر، كنبدا الجمله. والله ما سمعت، كان صاحبني كتهضر معاهم. قول لي صافي تجي شي فكره، انا معاك. سامية اقريو، ما عرفتش مع سامية اقريو. كتحاول، ما قنعتنيش، قنعتني مرة واحده، قنعتني في سوق حرب النساء ولا شي حاجة درتها مع رشيد الوالي قديم. آه لا، هذاك سميتو مكتوب، فيلم مكتوب. مكتوب، لا، شي حاجة حرب النساء. آه، كازابلانكا by Night. الوالي. فاش كتكمل كارو. دارتو نفس الشيء، دارتو سناء عكرود، دارت فيه خليفة الرماد. دارت نفس الطريقه، ان السلطان بغى شي وحده من بنات الشعب وديك بحال هكا. كيد النساء، كيد النساء. عجبتني من مور كيد النساء، ما قنعتني ما. مريم الزعيمي. مريم الزعيمي كيجيني عندها مشكل الحروف، كتجيني بحال مخلوق لعينيتها. حرام عليك اصاحبي. شنو كنفعل، كتجيني عندها واحد هلا هذيك راه اللهجة الفاسيه اصاحبي، هي عندها اللهجه. عندها شي مشكل هنا في لا، اللهجه الفاسيه كتكون بعبعيه شويه. لا، من غير داكشي، حتى في ادوار اخرى كتجيني صوتها مخنوق، ما عرفتش علاش، كتجيني صوتها مازال ما مخدومش. زوينة هذه والله الا معاك الضحك اخويا. كنسمعها باش كتقول شي حاجه، كتبقى عندها واحد. هذيك الاخت ديالي، ما نقدرش نسولو، غنخاف يقول شي حاجة خايبة وغنصدقو، واش فهمت؟ مجدولي ادريس. مجدولين ما بيها. اه. ما بيهاش. فرجت ليها، نقول لك شنو الدور اللي عجبني ديال مجدولين، عجبتني الفرح الصغير مع سميتها. ما عرفتوش انا الصراحه، من غير التمثيل، من غير هذا، vraiment تبارك الله عليها، capable capable. غير مع قول. وزيد عليها في التمثيل زعما متمكنة متمكنه. واعرة مع توريا العلوي، عجبني ذاك الدور ديالها وعجبتني وعجبتني توريا علاوي. عجبتني عاوتاني فرح الصغير، وعجبتني عاوتاني مع توريا العلوي في الفيلم فاش قالت لها عجباني في الدار البيضاء، فاش جات دور عاهره وجات الاخرى من العروبية بغات تشري الدواء بنتها الحسين، عجبني ذاك الفيلم. اكس شمكار. 30 في اكس شمكار. انا لا، ما شفتيش يمكن. لا، ما شفت اكس شمكار، كان كيحلم وفاق وكان لاباس عليه وداك الشيء، non؟ السنفوري السنفونيه المغربيه، واحد الفيلم ديالها. فاش كتمشي تحرك ديك، كتمشي كتكون غادية كترجع، كيعجبوني حركات توريا العلوي، متحوده توريا العلوي، تكون غادية كتفكر شي حاجه، كدير واحد الدورة حركاتها وكيفاش كتمشي وتجي، انا كيعجبوني حركاتها توريا العلوي. لبنى. لبنى ابيضار. اه. الزين اللي فيك كنتستحق عليه اوسكار. ياك؟ آه. علاش؟ تقنات الدور، حسينا ما انها كتمثل بانها vraiment tellement دخلت في الدور وداك الشيء، حسينا بان هذاك هو الواقع ديالها، بحال يلاه خرجت من شي boîte، vraiment عاتني عاتني. donc ما حسيناش بها انها كتمثل، هذا هو اللي تنقول. حتى كتمثل، لحقاش شفناها plusieurs اوضاع، شفناها مع كيفاش عايشه مع والديها وكيفاش داك الحقره اللي كتعيشها، شفناها مع صحاباتها. OK، واحد قال لك هنا كريمة غيت. كريمة غير ماشي كتجيني مازال يلاه تشق طريقها، مازال ماشي متمكنه، مازال يلاه محاولات مازال. زعما في التمثيل، حيت هي ممثلة ومغنيه، attention، donc لا في الغناء صافي شقات طريقه. شقات طريقه. ولا شنو؟ ما كنسمعلاش انا، ما عمري ما سمعت اغنيه، سمعتها اغنية ديال الشلحه. عينه وحده. هذه الاخيره، اغنية الشلحه، اي محمد نعمي سمعتك جاتني بعدك جاتني، هذه اللي سمعت لها. يا بلاتي، حيت كيكتبوا دغيا وبزاف بزاف الناس. لا، منى فتو déjà قلناها، سعديه اديب، سعديه لاديب لاديب ممثله. ما نكذبش. شوف. انا باقي لحد الان. انا ما je pense. ما كنجا، انا كنقول الصراحه، السعديه لاديب. شوف، انا كنظن بان التمثيل بحال البينج بونج، بحال التنس دابا، donc ملي كتحط واحد الممثل اللي هو متمكن مع واحد ما عارفش، راه يطلع بحال قلتي لي انا حطيتيني في التنس مع بيت سامبراس، ما يمكنش، راه البورا غيضرب سميتو ما غنشداش. donc انا عاود بنقول انا زعما احسن séquence je pense مثلتها في حياتي، راه تقدر ديرها في يوتيوب، دير انس الباس سعديه لاديب، غطلع لك. لف بيغاز، هذا اللي مشينا به الميريكان، بيغازس، عرفتي، لا في les regards، لا في الهضره، لا في vraiment داكشي très lynchien، très عندها le regard revolver، عينيها حارين. اه لا، و les yeux dans les yeux كتبقى طاق. كتحل عينيها في التمثيل هكا، كتلقاها هكا. لا لا، تبارك الله عليها. Vraiment من احسن، je pense احسن séquence لعبتها في حياتي، les silences، les تخرج دير في يوتيوب سعديه لديب انس الباس. لا انا ورد عليا ورد عليا، حيت حتى je pense الافلام c'est des styles، كاين مثلا انت ما غيعجبكش داك الضحك الباسل ديال حقا هزا في العماريه وطاحت ليه وداك الشيء، ما ça va pas te، فهمتيني؟ كاين عاوتاني موالين داك الشيء، واش فهمتي؟ كاين اللي كيتفرجوا في داك الشيء. يا صغرى، انا ما كنمثلش المجتمع كله، انا كنمثل راسي، كنعطي انطلاقة. Exactement. راه كاين ناس انا واحد غتمشي عنده غتقول له هاد الاسماء اللي انا مثلا ماشي نقصت منهم، عطيت غير رايي، راه كل واحد محترم وكل واحد كيأدي داك الشيء اللي كيعرف له، غتلقاه مغرم به، يعني شي واحد تقول له. لك رشيد شو غيقول لك واو. انا ما نقدرش نتفرج 2 دقائق في رشيد شو، ما نقدرش، مستحيل. انا نجلس نقابل التلفزيون وندير هكا في رشيد شو يجي، ما يمكنش. انا مستحيل نتفرج في لاله العروس. كاين اللي كيقول العروسة فركوت. انا عاودوا عيطوا عليا، اعوذ بالله من قول، انا عاودوا عيطوا عليا واحد القناه، ما غنقولش سميتها، وقالوا لي عاوتاني بغيناك دير معنا واحد l'émission وهادي وهذا. بلاتي، قالوا لي جي، قالت لي غتجي، كاينه matinale، قالت لي في الصباح غتجي تصور معنا وهادي وهذا. قلت لها ايه. قالت لي شوف راه غادي، عرفتي راه بقيت شديت كرشي بديت تنضحك لان ما تيقتش. قلت لي غندخلوا في شوية ال professionnel وشوية ال personnel، زعما بلا ما هذا، بلا ما نعيقوا. وانا نقول لها، قلت لها واش هادشي فيه شي زعما نتخلص؟ قلت لها واش غنتخلص ولا فابور؟ تقول لي لا لا، الثانيه. قلت لها كيفاش الثانيه؟ قلت لها اختي، قلت لها دابا انت مقدمه ياك؟ قالت لي اه. قلت لها واش انت كتخدمي فابور؟ قالت لي الصراحة لا. قلت لها علاش معيطه عليا انا فابور؟ قالت لي لا وسمح. قلت لها شوف، انا صراحة مع كل احترامي لهاد المخيات اللي تيمشيو فابور، قلت لها واش هذا شنو هذا؟ قالت لي هذا guest star. قلت لها سمحي لي، شوفي، قلت لها بلا ما زعما بلا ما تعصبي، قلت لها وسمحي لي بحال غنخسر الهضرة شويه، قلت لها راه ماشي guest star، هذا راه guest حمار، هذا اللي غيجي غيفيق مع 7 الصباح ويمشي في الصباح يصور معكم، ماشي guest star، guest حمار وقعت. لان مول الكاميرا مخلص، كلشي مخلص، ما فهمتش. انتم فتوا ديك ال barrière ديال غتجيو باش تسلط عليكم الاضواء. انتم déjà الناس كيعرفوكم، يعني ما جايينش باش تشهروا ولا باش تاخذوا نقطة ولا باش ديروا promotion شي عمل ولا باش ديروا انتم c'est du ايوا النجم عطية، كاين شي نجم فابور؟ شوف لا. مثلا. حيت دابا تقريبا طالعه في 20 عام وحنا كنديروا هادشي فابور. bien sûr. تيقول لك راه باش غنديروا لك واش ربحنا منه شي حاجه؟ ما ربحنا منه. شوف مصر، واش كاين شي واحد كيمشي عنده فابور؟ ما كاينش. كاين شي واحد كيمشي واخا يمشي غير مصر تيخرجوا، شوف الا تعرضتي في هذاك الشيء ديال MBC واللعيبات تيخرج لك الفيزا ديالك. انا راه خرجت لي ما مشيتش، mais تتخلص قبل ما توصل. bien sûr، واي كيمشيو émission تتخلص قبل ما توصل. كيمشيو غير لقاءات في الراديو كيتخلصوا. Donc ما فهمتش، الناس المغنيين كيمشيو كيديروا les concerts ديالهم وكيتخلصوا في ال CD وال DVD، ما بقاوش دابا، ولاو في المنصات هادو ديال كي تيقولوا لهم ديال الموسيقى، Deezer وداك اللعيبات، وكيديروا des spectacles ديالهم. المضحكين المهرجين تيديروا les spectacles ديالهم، والممثلين راه كيتخلصوا في ال temps d'audience اصاحبي، في les droits d'image. Sinon خليني بلاش، عرض على هذوك المخيات اللي باغيين يجيو فابور. كيجاملوا غير فرقه مجامله. انا المشكل اللي عندي و j'espère que ما يكونش، صراحة انا الناس خصهم يديروا خدمتهم ويشوفوا صراحه. تنوجه واحد الشكر بزاف لا المدير ديال المركز السينمائي لا هذا اللي تبدلوا الاوضاع، ولا الممثل باحترام ديالو، ولينا هذا ولينا كنمشيو 5 étoiles ولينا هذا، mais ما كرهناش تشوفوا لنا هاد الظاهرة هذه، لان صراحة ما ديال les émissions اصاحبي، ومول الكادر مخلص، مول الكاميرا مخلص، مول maquilleuse مخلصه، مول الشعر مخلص، كلشي مخلص، وانا قلت لك غتجي غنهضروا لك على professionnel passionnel. وداك الشيء تخربق عليا يعني. وداك الشيء كيترمى في القنوات الرقمية ديالهم وكيزيدوا يتخلصوا، كتلقاه في يوتيوب، كتلقى المقاطع في فيسبوك. ما يمكنش. وانت ما غاتشد حتى ريال. لا خليني من هذيك عاوتاني تا هما عيطوا ليا، بلا ما نقول السميات، راه كاينين شي دراري وشي دريات دايرين هاد les pages وهاد اللعيبات، وهاد الناس هادو كنهضر. اسمح لي خويا يونس، هاد الناس هادو يعني كيضربوا في ال poste ديال اليوتيوب تضرب فيه 120 الف 130 الف درهم، تضربها هي باردة معيطه ليا: الو سي الباز، كذا شي كذا، الله يحفظك. قلت لي انا، قلت لها راه ما يمكنش. قلت لي فابور؟ قلت لها لا فابور، عطيني واحد la part من داك الكاطو نجي لعندك، شي نجلس ناكل les pâtes في دارنا وما نمشيش لعندهم. انا نهار بغيت ندوز، اول مرة بغيت ندير لقاء صحفي، جلست مع شوف تي في، فاش قلت لهم قال لي فابور، قلت لهم نعم اخويا، غتخلصني؟ كاين ما تخلصنيش ولا لا؟ جيت والله لا خلصوني. ويلي، تيخلصوا هذوك شوف تي في؟ او اول واحد تخلص هو انا، ما عمره ما خلص. ويلي، ما في خباريش. الوحيد اللي تخلص في شوف تي في وشديت كاش هو انا. شنو، علاش دويتي؟ على راسي، هما بغاوني. والله الا زوين. عيطات لي فاطمة الزهراء، قالت لي قلت لها كاين شي فلوس؟ قالت لي لا. قلت لها سمحي لي ما جيتش. عيط لي داك اللي كيقول السلام عليكم السلام، واحد عنده كرواز، قال لي مرحبا بك. قلت له لا، عندنا الفنانة بوحماله والفنانه بوطاجوت فابور. حيت ملي واحد السيد سولوه قالوا لي علاش كتمشي فابور؟ راه صاحبي دير بحال الباز ودير بحال الاخرين، ريح في داركم. راه قال لهم انا تنمشي نهار الخميس، نهار السبت تنبيع الصوصيط مزيان. والله. واش فهمتي؟ donc لا لا، ماشي فركوس، لا ماشي فركوس الدراري، لا ماشي فركوس. ما كنت غتحشم منه، فركوس خالك. وقلنا لك لا، كون كان فركوس نقول فركوس. ما عيطلكش شي بالمدب، انت ما كتعرفش الناس، ما عيطلكش، شنو بغيتي؟ يعيط لي؟ ربي، الله ودي فاش. عيط لك في week-end ولا شي حاجه. يعيط لي في الواتساب، oui. مرحبا مرحبا. يدير بلاصة بشرى اهريش الى اعتذرت. راه هذا هو le problème، راه حتى شي واحد ما تيعيط على شي واحد. كيقول كان ما عيطوليش، ما عيطولي. عيط لهم انت، دير شي projet وعيط لهم انت، فين هو المشكل؟ المهم. باش فايتينك هما، علاش غيعيطوا عليك؟ انت اللي غتعيط عليهم. نجم شباك زعما راه هو عنده كليكه، راه هو ولا كيخدم. شوف، الله يزيد لكل واحد والله يسخر لكل واحد. والله انا اعوذ بقول، انا شوف هاد اللعيبة هي اللي فيا زوينه، انا ديما كنتمنى، اعوذ بقول، انا الخير لبنادم وربي تيرزق من حيث لا احتسب والله. كيما انت. عرفتي علاش؟ لانك ما عمرك تمشي مع داك sont actuellement invités. شنو هادشي؟ المهم انا عيطت لي مرتي كتسناني، ما سخيتش بجماعتك. سير سير. صباح على خير. تهلا لي في راسك، الله يحفظك. غدا غدا ينوضوا الفنانين يدعوني كاملين. اللي ما عندها شعر، ما نسيتكش الزين، كوني هانيه. اصدقاء، هاد اللي ما عندها شعر راه كتركب الشعر، وراه غادي ندير لها، صيفطات لي الفيديوهات ديالها غنحطهم عندي. فين كاينه انت بعدا؟ راه عندها page ديالها، قولوا لكم تصيفط ليا، كتكذبوا كاع ما كاينه. بري الخور هذيك مولات المقبره. اللي ما عندها شعر تسلفوا، شكرا الزين، بارك عليك، صافي. اللي ما عندها شعر تسلفوا، شكرا الزين، بارك عليك، صافي. سلام. السلام عليكم. كده مع الصحة. يا حليلي. اوه كي والله ما عزيز عليك. انا شفتك قبيله، وشفتك قبيله، oui كنقول لها تعالي تفرجي، زيدي تشوفي. السلام عليكم، كي داير خويا؟ لاباس؟ مرحبا بك عندنا في المغرب. كاين في المغرب ولا على ما برا؟ كتسمعوش. وراه كتهضروا بزاف، على نتوما خليتونا نهضروا. هذا يلا قول قول قول. ça va؟ كي بقيتي؟ لاباس عليك؟ ولي يا عمرك يا العزيز، يا حفظك ربي، يا حفظك ربي، وراك عزيز وحق الله وغالي. والله ديما نقول لها انا مزوقفك، بيني لي المونينيكس. ماما شي حاجة تحققت لها اليوم والله. الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر. داكشي اللي الله درت يحفظك. مع طالوني درتو هادي معايا. شفتي طالوني راه عاود حطك عاوتاني، يلاه حطك من البارح، شفتيه؟ اه. ما عرفتش هو واش باغا كديروا له اشهار مدى الحياه، تكون غير شي عملية ما عرفتش، انا ساكشه والله ملي ما ندوي. اي واحد الله يخلصو. انا مضرورة ما جيش هذاك الموضوع، ما بقيتش كنطلع شي كنقول راه بغيت الدواء ولا شي حاجه. والله ما بقات راسو. تتهضم. شوف انا الله يجعلها تجي الموش مولينيكس، انا ما كندير والو في هاد الدنيا، انا خدامه على ولدي وامي، ماشي فهمتي؟ كتشوف كلشي. والله دابا هو شوف، وراه هو اللي كذب عليا مولينيكس، انا ما درت ليه حتى شي حاجه، ما درت ليه والو. دابا انت كيفاش كتحسي من مور ديك العمليه؟ بلا كذوب، ما تجي من جهته، قولي الصراحه، كي دايرة؟ عندي دابا عندي فقر الدم الحاد ياك، عندي التهاب في المعدة، مرة مرة كنشبع منه الدم، اقسم بالله العلي العظيم الله يطير عليا ولدي العزيز، الله يشتت لي لحمي في الشانطه. لا تستوب، شوف كتضل لاويه، بالله العلي العظيم الا كنقول شي نهار غنهز على بنتي الماطو غنلقاها ميته على تقليدي. شوف بالله وبالله وبالله. ما بقيتش بكثرة ما كيضحكوني في الكومنتات ومولينيكس، وما بقيتش كنطلب الدواء، والله ما بقيتش كنطلبو، الا بقيت كنطلبو الله يشتتني، بغيت الصباح ما نصبحش والله. هادي دعوة النص مولينيكس، والله بكثرة ما كيضحكوني وما بقيتش شي فيديو والاخر ما بقيتش كنقدر نلوح. عرفتي حاجة، فم خانز ملي كتفوه بحال هكا، الا فم خانز من جهة الماكلة ما كتاكلش. والسيدة يا ربي السلامه، شتي هادي يا ربي السلامة منا، والله والله العظيم، ولكن ويلي. حنايا بغيت ندير accepter ولا ندير رفض، بلاتي نعاودها باش عاود تصيفط لي. دابا انتيا تنصحي شي واحد يمشي يدير هذيك العمليه؟ شوف الا عندهم الفلوس الله يسهل عليهم، بالنسبة لي انا ما كنمشي لا للطبيب لا حتى شي حاجه، فهمتي؟ الله يسهل عليه. بالنسبة لهذيك الطريقة اللي درت انا ما كانش عليه، ندمت بزاف، ندمت لواحد الدرجة اللي ما تخيلهاش، حيت ما كنراقبش راسي في الطبيب، ما عندي والو. كنبيع قرعه ديال المزهر ب2 دراهم، الماء في سبيل الله، اللي كيعطيني كنعطيه، بوديس الماء يقدر يعطيك درهم غتشدها وغتسكت، يعني ما عنديش، ما كيجينيش الدعم في تيك توك والو. الكاريه ب 22,000 ريال، اقسم بالله العلي العظيم باش نعيش ولدي، كنطلع الا جاتني غير حوته كنهبط في حالي والله. الحوته دابا مسكينه الوليد. الحوته دايرة غير 70 درهم. والله ما نكذب عليك، كتجيني الحوشه، ولدي كنقريه غير في المخزن والله، وصابره. انا نوريك البيش والله كيف باش عايشه، انا نوريك. ها. شوف هادشي شارينو ليا الناس، اقسم بالله العلي العظيم هادشي شارينو ليا غير عباد الله والله. وليدك وري شو مسكين. ها كيفاش كان عايش، ولدي كيفاش ناعس. هذا هو الغلط اللي كنقول لهم انا في التيك توك. كتسمعيني؟ كنسمعك. هذا لا، انا بغيت غير نفهم، كنقول لهم الا ما عندكمش الحازقين كيديروا التكميم. قال له لا تعب، قال وجهي تنقى. حتى في لندن، yes I'm in London. بقات فيا الصقعه وياش السيدة كمكرفصه، والاخر ما شنو بغى يدير ليها، خداها استغلها واستغل الضعف ديالها ورماها بحال شي كلبه، ما عقلش عليها، ما كيعطيها لا فلوس الفيتامينات لا فلوس البروتينات لا فلوس باش دير الدواء لا والو، لا باش تمشي تشوف الطبيب، ونايض كيقول لك نكرات الخير. واش انت كليتي لها طرف ديال المعدة ديالها ورميتيها بحال شي كلبه، وجاي دابا كتبكي، جاي دابا رديتي ما فيهاش الخير. انت كتستغلهم، هذاك استغلال سميتو، انت كتطمع في الفقراء وكتستغل لهم الاعضاء ديالهم. هادشي اللي درتي، طمعتي لها في الاعضاء ديالها، غير سمعتيها مسكينه تشكات، لحقاش حتى هي غرارين عويشه، قال لها عيطي لطالوني راه غادي ينفعك، هي على نيتها يسحب لها غادي تقوم بها، ما يسحب لهاش راه 5 ايام د الباكور كتسالي tout de suite، حدها معاك طيارة واوتيل وجوج شريوطات ويرميك عاوتاني كيما رمى سلمى وكيما رمى بنت فاطمة وكيما رمى سامية وكيما رمى شحال من وحده، خدا لهم دار بهم الاشهار، تاجر باعضائهم اللي ما عندها شعر. بارك عليك الزين، بارك انت يلاه باديه، بارك عليك. كيما استغلهم الاعضاء ديالهم، استغل الفقر ديالهم والحاجة ديالهم، خدا لهم اعضائهم لعب بهم ورماهم. ها اللي جاها فقر الدم الحاد، ها اللي خسرت لها المرارة، ها اللي قرا عليها الشعار، ها اللي ماتت. هادشي ما كيشوفوش هو. bien sûr انا عرفتو غيجيها فقر حاد في الدم، لحقاش صافي مشات ليها، راه كان مشات ليها ال connexion، قول لها ترجع تصيفط لي لا بغات. نتمنى يكون عندها الصوت، ما كانش عندها الصوت. ايوا اصدقائي عاونوها نتوما. مولينيكس مسكين، شوف شكرا بزاف والله، التحية والتحيه الوقت اللي وقفتي معاه ما ننساهاش لك مولينيكس والله. لا خطي الله يسهل عليك. انت واحد الراجل بخير والله، الله يعمرها دار. عرفتيني كنقول لهم بان هو كيستغل الفقراء، كيستغل الحاجة ديالهم، وكيستغل انهم ما قادرينش يخلصوا العملية، كياخذ لهم الاعضاء ديالهم كيقطعهم وكيرميهم. هو عارف بان هذه العملية هذه خصها الفيتامينات، هو عارف بان هذه العملية هذه خصها كل 15 يوم تمشي للطبيب، عارف خاصها بزاف. هو كيجي كيخسر عليك، كيقطع عليك درف في المعدة وكيصيفطك وكيقول لك خصك تشكرني. اش غادي نشكرك وانا ما لاقي وانا ما لقيت ثمن؟ سمعيني سمعيني، شحال من وحده. سمعيني كيفاش بغيتيني نشكرك وانا ما لقيت ثمن ناكل انا وولدي، تا ولاو عندي مصاريف ديال خصني فيتامينات وخصني، ملي غتجيبهم ليا؟ واش كتضحك على راسك ولا كتضحك عليهم؟ بديتي الخير، اللي بدا شي خير كيكملو، اللي دا شي خير تيديرو حتى الاخر. هذا هو الخير باش يجر لك، ماشي كدير الخير في نص الطريق وكترميهم. ها هي دابا هاد فقر الدم على من غتحسبو؟ هذيك اللي ماتت وانت عارف عارف كتطلب، راه دارها حتى لهذيك سلمى اللي ماتت، شابها قطع عليها المعدة وشافها بقات كتموت بعرق بعرق حتى ماتت، دارها لهذيك سامية جابها تقرعت ليها الشعر تستغلهم. الدريه تتزات، واش تزاها وناضت هضرت، واش دار ليها شي حاجة وناضت هضرت، وهي دوا عباد الله تشراو ليها الناس، غير الناس اللي شراوه ليها. ها هي دابا خاصنا فيتامين، يلا فينهم؟ وانا قلت لك جوف حاجات خانزه، انا كنقول لك شي نهار نقلب عليها المطار نلقاها ميته والله وبالله والعلي العظيم، راه كنبقى ندم فيها، كنقول لها مشيتي بعتي راسك غالي، عطيتي فؤادك عباد الله، راه من جيت راه ربي اللي عالم والله القاسم. وينوض هو يرجع راسو، هو اللي مظلوم، هو اللي دار الخير وما صدقش. واش هذا خير؟ هذا راه درتي فيها الشر، راه كانت غليظة وكتاكل وقادرة على حياتها بالغلط ديالها. ها انت زرتيها زعما ضعافت، رزيتيها في معدتها، ما بقات قادرة لا تاكل كي الناس، لا تقدم مصاريفها، لا تخدم على عائلتها. راه ما درتيش فيها خير، درتي فيها شر. راه انت عارف بان ديك العملية كتبغي الفلوس من موراها، كتبغي الناس بفلوس ما قدروش عليها. انت كتجيب الفقراء، كيجيب الفقراء كيستغلهم الاعضاء ديالهم، كياكلوهم لهم وكيرميهم في نص الطريق وخصهم ما يهضروش. فاش تنوضي انت تشكاي لا ما تهضريش. الحمق هذا. واش عطاها شي مليون؟ قال لك اختي قومي براسك وشري الدواء. واش عطاها شي 100,000 ريال؟ وعطاها 20,000 ريال وقال لك سيري موتي، سيري حفري قبرك بيدك. وراه هي هادي. واش عبده وحده بحيده ما شحال من سنتيم في المعدة وما عطاش قيمة الدواء. صافي هي لا لا. لحقاش هضري. سمعيني، خليهم الناس كيقولوا هي اللي بغات، ولكن فين هو الضمير المهني؟ هو راه عارفها ما عندهاش، هي اللي بغات صافي، غير بغات كما جات عنده سلمى في الكريسه، كون كان ولد الناس وفيه يقول لها سيري يا بنت الناس، هذه العملية راه فيها المصاريف، سمحي لي ما نقدرش انا ندير ديك شي عملية خص فيها الفلوس. الله يرحم الوالدين. ما يتحملش المسؤوليه. واش نتوما مرض؟ واش نتوما مرض؟ صافي غير اللي جا عنده قال له قطع ليا طرف المعدة يقطعوا له، صافي مشينا عندك انت مالك كزار، مالك انت يا باطوار. انت واخا تقطعتيها ما عندكش امكانيات، سيري اختي رجعي كيما كنتي صافي. هادشي اللي كنعرف. انت كتنصح، نصح بنادم، قول لها لا اختي ما عنديش، غنعطيك مليون ولا جوج، ما عنديش، حنا ما بغينا نديرو بهم والو، بغينا تقوم بها راسها هي. حتى ولا داك الكرا مسكينه مرافد عليها 3 شهور، كل من الناس الله يكثر خيرهم، الله يعطيهم حتى يغنيهم صحيحتهم هي الاولى. يلا كل ما عتقوهاش مسكينه خلصت 3 شهور. ولكن هو منع عليا رزق، يطلع بفيديو قال لي ما تطلعيش تقولي للناس انا اللي غنقوم بك، فهمتي؟ كون دار لي العملية وطلع بفيديو قال لهم انا درت لها العملية والباقي عليكم سيروا نتوما تعاونوا معاها، ماشي يقطع لي انا رزقي بفيديو ويقول لهم انا غنخدمها وغندير لها شريعة. انا عارفه راسي ما محسوباش عليه، غير بنادم ما يبقاش يدوي بحال هكا، راه عارفه راسي ما محسوباش عليه، انا عارفه مزيان ما محسوباش، اتصنشي، انا عارفه راسي ما محسوباش عليه، ما يعلقنيش ويدير لي فيديو ويقول لي انا غندير لك وغنبرك 5 شهور وانا باركه، وخرجت من المحل اللي كنت كاريه نص بارطمه خرجت منها، راني كنت كاريه وبخير، ماشي بنادم يدير لي داكشي ديالي. انا غادي نخدمك، انا غندير عاد هذيك ام ياقوت، انا غندير ما بقات تجاوبتها كاع، كون خلاها منا الناس، راه قلت لكم خلاها منا الناس. هي السمساره، راه قلت لكم هي السمساره ديالها، راه كتمشي حتى هي كتضحك على عباد الله معاه، مني ما قادش علاش كتواعد الفقراء وانت عارف ماشي ما قادش المسؤولية، راه ماشي غير انتيا، راه سلمى وراجلها قال لهم غنشري لكم بارتما، الاخرين غنخدم لك راجلك. هذا ويكش خلطه في الهضرة. هذا الشيء اللي كيدير كلشي، خليها تدوي، ما لا خايفة من شي واحد عندها الصح الاخرى. شوف كاين موت وحده، شوف قال ليها انا غنقوم بك، ما تبقايش تمشي الروضة، انا غندير لك، انا غنفعل لك. دابا فين ما كينوضوا لها كيقولوا لها يا قال لك نوفل لا ما تبقايش تمشي الروضة، ياك نوفل قال لك ما تمشيش تصلبي. دابا كيقول لك نكارت الخير هذاك، راه في الاول عاوتاني داروا لي هكاك ملي نضت مشيت الروضة، علاش؟ قال لك فلان ما تمشيش الروضة، ما عمر الشيخه تنسى هزت الكشف، ما عمر عادي. ثاني شوف الكومونتيرات، يلا شوف الكومونتيرات عاوتاني، النهار داك النهار ملي مشيت الروضة قال لك فلان ما تمشيش الروضة، عاوتاني دابا حكا قال اي واش غديري كما خلاها المثل، قال لك اللي دارها بيديه ما عليش. دابا اللي عطى الله عطاه، غير ما تهمليش صحتك، شوفي بقاي هضري مع الناس وفضحيه باش الناس ما تبقايش ساكته على حقك، خص الناس يعرفوا الجريمة اللي دار فيك باش ما يتحسبش عليك خير، اللي دار خير تيكملو. سمعيني خليني نكمل، اللي دار شي خير تيديرو حتى الاخر، ماشي حادق يقطع المعدة ويصيفط عباد الله منين جاو. انت عارف السيدة ما عندهاش باش تاكل، عارف السيدة حازقه اش داك دير لها شي عملية كتبغي المصاريف، انت راه ما درتيش فيها خير نعاودها، انت راك درتي لها شر ودرتي لها اعاقه باش ما تبقاش تكذب على عباد الله، انا درت فيها غير الخير وانا درت فيها وجبتها وقطعت ليها، ومن بعد شنو شنو استفدت هي من هادشي كله؟ ما استفدت حتى شي حاجة، حتى صحتها مشات، استفدت هي من هذا الخير اللي درتي ليها حتى شي حاجة، لا صحتها كما كانت، لا خدمة مقاده، لا سمعه، لا والو. لحقاش كون كنتي انت بعقلك وتجي عندك هاد السيدة وانت شايفها، تجي عندك هاد السيدة وانت شايفها كتبيع غير ما زهر، تقول لها سيري يا غفران سيري، هاد الشيء راه مصاريف غالية ما تقدريش عليهم انت، سيري يا بنت الناس تكمشي وديري الرياضة وديري الريجيم، ما تجيش ندير لك هاد العملية لحقاش خصها الفلوس. ماشي انت يا فاش شفتي الدواره كبيرة طمعتي فيها قطعتي لها المعدة، وفاش صيفطتيها لدارها نكرتيها، وفاش ناضت كتهضر على حقها بديتي كتقولها نحيدوا لك الوالد ونديروا لك، وليتي انت جمعية وليتي كتصيفط عباد الله يهددوها. اويلي واش انت منيتك؟ والله الا الذهب اللي داير باين على الذهب. نتوما لا كلشي دابا داير ال plaqué or، قال لك زعما الذهب، وبصح حتى وراه حتى حنا كنهضروا على اللي دار الجريمه. هاكو بيعوا هاكو. كذاب. ويقول لهم راه عن الحاسة البروده، راه عن الحاسة البروده. باين هادو راه فهمت، هادو راه شوفي قال لك ما يعجبهم العجب ولا صيام رجب، هادو هما غرارين عويشه. هذاك الفيديو بانه ما كيتعاملش معايا باش يتوضح للناس وصافي، باش انا يتعاونوا معايا الناس على وليدي. راه مغتصبيني اربعة في المقبره، والده ولدي ما كنعرفش شكون هو الاب ديالو. وضحت للناس باش يتعاونوا معايا، باش ما يقولوش لك لا راه فلان كيعاونها ولا فلان كيعطيها، فهمتوا؟ مغتصبينك اربعه. راه عندي وليد، واش بغيتي نبقى نخرج كل نهار نمشي ندبر على كرش ونشمجيه؟ على باش بغيتيني نعيش انا؟ راه خدامه في المقبره، راه نهار كيكون نهار ما كيكونش. واش القرعة ديال صار ب 40 ريال؟ وراه بركني، قال لي بركي. غدير؟ واش انا قلت لي بركني؟ انا قلت لي لا. وقال لي قدام العالم لا ما تمشيش للمقبره، ولكن باش غتكون؟ باش هاد السيدة راه عارفني انا ما عنديش، هي ما عندهاش، انا مريضه ما تنوضش برجليا. هذا راه مجرم، هذا كيستغل الناس، هذا كيهمو غير غرضو، كيهمو غير clinique ديالو يدير بك الاشهار وكيرمي عباد الله بحال كيما كيرمي الكلينيكسات. راه ما دارهاش غير بنتك وما دارهاش شحال من واحد خرج عليه، راه الناس بسبابو ماتوا. يعني ما يبقاش فيك الحال، هذاك راه جزار وهذاك راه مجرم، والناس عارفين انه دوك اللي كيجيو يهضروا ليك هذوك غير البياعه والشرايه اللي كيتباعوا ويتشراو بحالهم. اما راك على حق، طالبتي بحقك، درتي خير قد به، حليتي فمك كون قد الهضرة اللي كتخرج من فمك، ماشي قدام الناس كدير فيها بطل. انا ما لا والو، زعما تقولوا لي حق الجلود وهادي ماما باغاش الفورما، باغا نربيها ولدي، بغيت نشوفها ولدي كبر مني، راه ما باغاش الفورما، ما باغاش فلوس الحرام، باغا ناكل حلال باش ولدي تخرج فيه شي حاجة زوينة، ما باغاش نتقاد وباغا ننفخ فمي ولا هذاك، راه نعيشها بحال هكا. الله يجعل البركة. بنادم ما يبقاش يقول لي حق الجلود، ما بغيتش نمشي غير باش نلقد ولدي، والله انا كنقول مشيت باش نلقد ولدي. ديما كيختار الضحايا ديالو بعناية، كيمشي عند الناس اللي فقراء وما عندهمش وداك الشيء باش يضيعهم، ونهار يهضروا يزطم عليهم ويلبسهم. خلينا نكمل. غادي كيختار الضحايا ديالو دوك الفقراء باش نهار يهضروا يقول لهم درت فيكم الخير، وباش يسكتهم ويلجمهم درت فيكم الخير، باش يجيو معاه بوحزق الاخرين يقولوا عندك الصح هي اللي جات عندك. بالعاني كيمشي عند دوك الناس اللي ما في حالهمش واللي ما عندهمش واللي فيهم موراهم المأساة باش يستغلهم مزيان. هادشي اللي كيدير ديما كيديرها. راه شوف كلشي الضحايا ديالو بوحزق وما عندهمش وعندهم مشاكل وداكشي، بالعاني كيختارهم هكا. علاش ما كيجيبش ناس مقادين؟ وعلاش ما كيمشيوش عنده ناس بعقلهم وناس عند فلوسهم؟ لحقاش ما عندهم منين يشدهم، ما غيجيش يقول لهم درت فيكم الخير، غيقول له راه اشهار. حتى كاين شي خير مع الاشهار؟ حتى كيفاش داير قاطع ليا المعدة وكتقول لي خير؟ واش كيفاش خير وانت كدير بيا الاشهار ومصورني؟ هاك بدي يبيعو، قال لها الدب هاك الدب بيعو، وانت الدب دارو حتى الشخوشه وبقى عند حوشه امي واه كاع ما تجاوبي. شوفي كاع ما تجاوبي هاد البرغازه هادو راه فهمتيني، هادو هما لا تاعب قال وجهه نقادو زرقاء. الدب غيخلي لك يدك زرقاء. شوف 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 الصباع زرقاء، وقولي سيروا شوفوا شي حاجة تبان لكم مزيانه، ما هادشي والو. واش كاينه شي مرة بذهبها وغتخلي بنتها تعاني قدامها؟ عطيني الفلوس، راه هو اللي بركني. انا راه خدامه على ولدي، راه ما عنديش اب، راه ما عندي خوت، راه الا ما جاتش خبزه انا راسي راه ما كاينش اللي غادي يجيبها ليا، راه الا ما خرجتش قديش راه ما كاينش اللي غادي يجيبها ليا. هادو كيزطموا على الحازق بحالهم وكيتبلحسوا بينا. راه هو اللي بركني. انا قالت لي سيف على عنقو، قلت لي عافاك دبر لي على خدمة ولا دير ليا ولا فعل لي، راه هو اللي هادو اللي كيهضروا لك على الذهب كيمشيو عند طالوني كيقولوا تبارك الله عليك اخويا، باش شي مرة يحن فيهم ويقول لهم واش بغيتو تجيو ولا شي حاجة. هادو راه غير الحاسين ديالو، ما تبقايش كاع تجاوبيهم. عندك صحاب مشينا لي حي، اما نتوما غتمشيو لا ميت ان شاء الله باذن الله. سمعتيني؟ قول شي حاجة، قول خليهم. قال لها تاتا اللي دارت شي حاجة يلقاها. واش كاينه شي وحده غتشوف بنتها كتعاني قدامها وتبقى شاده الذهب وباعت وداوات بنتها وكانت بها؟ واش هي قول خويا انت قول يلا. واش هي كاينه شي وحده غتشوف تريكتها مكرفصه قدامها وتخليها كرهات هي؟ انا بنتي تبكي وكنبقى نشوف فيها وانا شاده السلك، اش غيدير لك السلك؟ وانا بغا ناكل من غدا. يلا اصدقائي نلعب معاها شي جولة، دعموها باش تشري واخا غير شي فيتامينات في هذه السيمانة. الله يكبر بيك، اللهم ربي يسهل عليك، الله يخليك لينا مونينكس. جي عندنا، مرحبا بك والله، الله يكبر بيك. صيفطي لي انت، يا صيفطي لي. مبغاش تشد لي جو. انا ما بغاتش تهبط، هبطي وعاودي رجعي. تيشرب. عندها شرايط باش ما يمشيوش يقولوا لطالوني لا خرجتي على السيدة حشومه عليك ودير الخير قد به، امك عندها الذهب، امك عندها هادي دركت الويل بوحزير. باش ما يمشيوش يعاونوا السيدة يشوفوها خاطر لا بحال سلمى هكا كانوا كيديروا لسلمى، كيبقاو عليها بالتخوار بالتخوار تا ماتت. مني ماتت مسكينه ضعنا فيها. هادشي اللي غيطرى حتى لهادي. ها ام صندوق هي السمساره، راه قلتها لكم، قلت لكم هي السمساره ديالو ديك فم البسطام المكاريب. وباقي كيحط تصاوره وكيدير بها الاشهار وما مخلص وكيرجعها هي اللي خايبة. درت الخير وما كاش من خير، عوقت السيدة من معدتها، كانت بعدا هكا كتجري وتجاري وتوقف على رجليها وتنوض تقاتل والناس كيتعاونوا معاها، جبتيها خرجتي عليها، استغليتيها الاعضاء ديالها، قطعتي لها معدتها وخديتيها لحمه ورميتيها عظمه، وفي الاخر كتقول فعل الخير. ما كاينش شي خير بالاشهار، الا كدير شي خير ما تصورش، هذا نعرفو خير. ما حدك هز تليفونك ما سميتوش خير، سميتو اشهار. باش نكونوا واضحين، الا ما بغيتيش الخير ما تهش مشقوفك وتبدا تصور في المراة. ما حد التليفون حاضر والسناب حاضر والتيك توك حاضر، فهذا كيتسمى اشهار، ما جاياش عندك هي. اما الخير كيديروه الناس ما تيصوروش، كيديروه في سبيل الله، ماشي في سبيل فاش يشوفوهم الناس ويعرفوا النتيجة كي دايرة. زوينة هادي، كيجيو الناس ينعشوا ليه التويشيه ديالو باش يشوفوا النتيجة وداكشي، وفي الاخر كيرداه. انا ردني خير، غادي في عز الشهرة وفي عز ال live، ما عرفت فين مفرقع، مشيت عنده قال درت فيه غير خير، انت شنو الخير؟ قال له واش متيخرك خير؟ كيجي تيخرج الناس على فمهم تيقول لك خير. اشنف هو اللي يليق ليه، راه بغى يحقق الحلم ديالو، راه بغى يموت ويذوق داك اللابو، ما ذاقوش ديك الساعات بغى يذوقو دابا، سير عنده هذاك هو اللي يليق ليك. اشناف الشماتة، اشناف المكبوت، اشناف تونس عواطف، سميوه غا عواطف. ما بغاتش تطلع، كنصيفط لها ما كتطلعش، كلهم خايفين منه، كلهم كيقفقفوا منه بحال ما عرفت شنو داير ليهم، بحال سحب لهم على الهضرة، هضرت الصباح شنو غتقول فيهم؟ ما يقدروش لحقاش بوحزيق وتا هما سرهم هازين الضربة وساكتين. مال اختي على نسكت انا على صحتي، الله ينعل دين مو ما كتقبلنيش، ما كايناش. الا ما تلقاه صونا عليها هددها، راه بالعاني انا طلعت معاه باش ينوض يدير معايا شي حل. راه فاش كيطلع معايا شي واحد كيبقى فيه الحل ويمشي يهضر معاه باش ما نعاودش نطلع عليه كل نهار وتبان حقيقته عاوتاني. راه غيصوني عليها وغتلقاه غدا ولا بعدو تصالح معاها. راه اي واحد كنت ياك ديك الساعات غير طلعت مع راجل سلمى يصيفط لها شي حد يصفيها لها، اويلي كنت صفاها لي انا الاول، مالو ما قدر عليك، ما يسحب لك هو بابلو اسكوبار، راه غادي تاع الخلا كبرتو له البعرة. اي بارك عليك اللي ما عندها شعر. صافي يا صاحبتي، راه صافي، راه غادي نديرو لك اش كاين. تزماني الساقر. المهم دورو تقودوا العشرة هادي الصباح، حنا كنبلبلو ما صورنا معكم التقلب بأولني الحب، دورو تقودوا ما فيكم معنى. اللهم نمشي نقص مع اصدقائي، بيس الحب، يلا دورو تقودوا.